أيضا من الأمور المهمة جدا أن تربط الناس بالعلماء الكبار، ومن أساليب ذلك أن تسمعهم فتاوى العلماء الكبار. تأتي تحضر كلمة يسيرة فيها فتوى، تسمع الناس اسم العالم وفتوى العالم، وتحبب الناس في العلماء وتقوي ثقة الناس في العلماء. مرة تأتي بفتوى للشيخ ابن باز رحمه الله، مرة تأتي بفتوى للشيخ ابن عثيمين رحمه الله، مرة تأتي بفتوى للشيخ الألباني رحمه الله، مرة تأتي بفتوى للشيخ مقبل بن هادي رحمه الله، مرة تأتي بفتوى للشيخ صالح الحيدان رحمه الله، مرة تأتي بفتوى للشيخ أحمد النجمي مرة رحمه الله، مرة تأتي بفتوى للشيخ زيد المدخلي رحمه الله، مرة تأتي بفتوى للشيخ عبيد الجابري رحمه الله، مرة تأتي بفتوى للشيخ صالح الفوزان حفظه الله، تأتي بفتوى للشيخ ربيع بن هادي حفظه الله، تأتي بفتوى للشيخ محمد بن هادي حفظه الله، تأتي بفتاوى للعلماء. من أهدافك أن تربط الناس بالعلماء، وأن تجعل الناس يعلمون أن العلم إنما يؤخذ من العلماء، لا من المشهورين ولا ممن يبرزون في وسائل التواصل. هذا دور للإمام والخطيب ينبغي أن يعتني به.